الدجاجة بدأت تقول إنني كنت بتولى له. أنت ممنوعة من العيد إلى أن تعتذري لابن عمك، قالت أمي وهي على مكبر الصوت. وانفجر ضحك في الخلفية، ضحك أعلن أكثر من اللازم، بدا كأنه حكم صادر. استطعت أن أتخيل الطاولة في غرفة جلوسهم، الصحون النحاسية تلمع تحت السرية، الوسائد مرتبة بعناية، الأطفال يلعبون بهدوء حول الديوان. وتخيلت أيضا فنجان القهوة الأبيض الصغير بالهيل يبرد على طرف الصينية غير ملامس، لأن الجميع كان منشغلا جدا بالإحساس بالإهانة نيابة عن شخص آخر. ما لم يكونوا يعرفونه وما لم يخطر لهم أبدا هو أنني كنت طوال 3 سنوات الخزنة غير المرئية وراء راحتهم. كنت الحساب البنكي الصامت الذي يسوي الموارد النهائية والديون والموائد. كنت السبب في بقاء الكهرباء مضاءة في ليالي رمضان حين يهمس المكيف ويملأ البيت عبير اللحم المشوي. ما حدث حين قلت أخيرا كفى غير كل شيء؟ وفي تلك اللحظة كان يشبه الوقوف على حافة جرف كنت أحمله على ظهري منذ سنوات. اسمي ليلى حسن، عمري 28 عاما، وأعمل محللة مالية مبتدئة في شركة استثمار صغيرة في المدينة. أحب إيقاع الأرقام وكيف تتحول الدفاتر الفوضوية إلى صفوف مرتبة جلسة طويلا وطرحة الأسئلة الصحيحة. أحب تحويل الفوضى إلى نظام. أستطيع موازنة التدفقات النقدية للشركة وصبري الشخصي أيضا، وقد فعلت الأمرين لعائلتي طويلة دون أن أرمش. كنت أظني أساعد، كنت أظن أن هذا ما يفترض أن تفعله البنات. بدأ الأمر في الشتاء الذي أجرى فيه أبي عملية قلب. اصطففنا في المستشفى كما نفعل في الأعراس والجنائز بأدب ونظام، نحمل التمر والمسابح. غطى التأمين معظم التكاليف، لكن بقيت تلك المصاريف القاسية التي تشبه الألغام. كان طلب الصدقة بين أهلك إهانة، وأناس فخورون مثلنا يفضلون ابتلاع الحجارة على طلب الشفقة. فتدخلت، قلت لا تقلقوا، سأتولى الأمر. بدا الكلام صغيرا ومقدسا في آن واحد. كل ما ظننته حينها أنه مجرد يد ترفعنا فوق جدار مؤقت، لكن ما إن مددت يدي حتى بدأوا يتسلقونها كأنها درج. أولاً إلى الشهر القادم لخطة الهاتف العائلية، ثم الإنترنت لأنني جيدة جدا في هذه الأمور التقنية يا ليلى، ثم أدوية أبي، وقسط سيارة أمي، وفاتورة الكهرباء التي نسوها مرتين حين تأخرت الحوالة من ابن العم في لندن. صارت طوارئ إيجار مروان شهرا آخر متكررا، وحدود بطاقات خالتي سميرة الائتمانية. كانوا يقولون أنت تستطيعين إدارة هذه الأمور، كأنه مدح، وكأن القدرة على حمل شؤونهم المالية جعلتني قريبة غريبة نافعة لكنها صغيرة. نعيش في مدينة مدمجة تتلوى أسواقها كالحكايات، وبدأ أفقها يلمع بالأبراج الزجاجية. شقتي الاستوديو كانت غرفة واحدة بنافذة صغيرة تطل على زقاق ضيق تنشر فيه الغسيل صفوفا متحركة. كانت لدي سيارة تويوتا 2015 متعبة 9 في الصعود. أكلت مناقيش وعدسة أكثر مما أحب الاعتراف به. لم أكن سرية، كنت حذرة. لدي انضباط، وهذا الانضباط جعلني محاسبة العائلة افتراضية. كانوا يمزحون. آنسة المحاسبة الصغيرة كان عمي طارق ينادي عبر المجلس، لقب تكتر منه ضحكة إقصائية. كانوا يسخرون من سيارتي بينما كانت الدفعة التلقائية لرهنهم العقاري تخرج من حسابي. نشروا صورا سعيدة لطاولة العيد وتركوا كرسي فارغا بوضوح. ضحكوا على حرصي كما يضحك الناس على من اختار حياة أقل بريقا. ثم في مساء ثلاثاء اهتز هاتفي كجرس صغير يستدعيني لأشهد ما صنعته. رنت مجموعة واتساب العائلية. العدد النهائي للعيد
كتبت أمي وتبعتها سلسلة أسماء وجوه دفعت لأجل بقاء ابتساماتها عبر تحويلات بنكية وسنابات هادية. لم يكن اسمي في القائمة. قرأتها وأعدت قراءتها كأن حبرا خفيان سيظهر مكاني. كتبت: هل نسيتموني؟ ظهرت النقاط الثلاث واختفت. رد مروان: المكان محدود. ربما العيد القادم إن أحسنت التصرف. أحسن التصرف. كأنني طفلة ضبطت تخربش على الجدار، لا بالغة منعت انهيار البيت كله. حدقت في الشاشة حتى تشوه زرقة الرسالة. اتصلت بأمي فورا. كان الصوت الذي استقبلني كالدخول إلى حفلة قائمة. كركعت أدوات، ضحك، حركة سجادة الصلاة، وهو يسوى للضيوف. لن تدعي حتى تعتذري لمروان عن إحراجه في عشاء ترقيته. قالت بنبرة سلطة أمومية كانت يوما حماية وأصبحت الآن نسلا. إحراجه. قلت بصوت ممتلئ بالدهشة: تقصدين سؤالي لماذا يستعير إيجارا بينما ينشر عن تحطيم الأهداف؟ دوى صوت عمي طارق في الخلفية: ها هي تبدأ من جديد. لساني لقب لأنه مقصود. في عالمهم الاهتمام بالمال حتى حين يكون مالك الذي يبقيهم واقفين يجعلك تافهة وصغيرة. ابتلعت الحرارة التي صعدت إلى صدري وقلت: ما فاجأني حسنا، لكن إن أردتم الدراما أوقفوا استخدام بطاقتي للدفعات التلقائية لنصف فواتيركم. ساد صمت مطبق، ثم أغلق باب. أغلقت أمي الخط. بعد 10 دقائق كتبت خالتي سميرة: لا تجعلي الأمر عن المال، العائلة أولا. ثم نشرت صورة امتنان على فيسبوك، طويلة مضاعت بالشموع وأطباق كبة ومقلوبة، مع تعليق: ممتنون فوق الوصف. الجميع يبتسم وكرسي واحد فارغ بوضوح خطف بصري كاتهام. في صباح العيد وصلتني رسالة منفصلة: احتفظنا لك بطبق. الاستلام من الشرفة بعد المغرب. الاستلام من الشرفة. كأنني خدمة توصيل لإكساي. مررت بالسيارة أمام بيتهم مساءً. كان طبق ملفوف بورق القصدير على الدرج كاعتذار ترك لبرد. كانت قطع جيران تشمل حواف باهتمام أكثر من اهتمام من صنع الطعام. تركت هناك عن قصد. في السبت الأسود نسمي اليوم التالي للعيد شبه بلاك فرايداي. بطريقة مستعارة قررت أن أدلل نفسي بقهوة ومنكوشة دافية من مخبز السوق. التمردات الصغيرة تبكيك هيا. وقفت في الطابور أستنشق رائحة الزعتر والسمسم، أشعر بمزيج مألوف من الخجل والنصر. تجسدت خالتي سميرة بجانبي كسحابة ذنب ناعمة. ليلى يا حبيبتي، قالت بصوت يسمعه أمين الصندوق، هي تمر بمرحلة حساسة جدا تجاه النجاح. تمتمت امرأة خلفنا وثبت أمين الصندوق نظره على الجهاز كأن التواصل البصري سيزيد الأمر سوءا. خرجت دون طلب وجلست في سيارتي حتى زال الضباب عن الزجاج الأمامي. ثم رن الهاتف. مروان. كان الطلب وقعا في جرته: هل يمكنك أن تسلفيني 3000 شيكل لهدية زفاف أشرف؟ سأعيدها يوم الاثنين. كان قد شارك في إخراجي من المائدة والآن يطلب مالا لامتنان شخص آخر. كان طعم الإهانة حارا. لم أجب. فتحت تطبيق الملاحظات والساعة كاملة صرت جنائية التحليل. تواريخ، مبالغ، أسباب. عملية أبي، قسط سيارة أمي، الإنترنت الذي كان يدفع mysteriously، طوارئ إيجار مروان، حدود بطاقات خالتي سميرة. لم يكن شيء منها مساعدة لمرة واحدة رغم الوعود. كان بناء اعتماد صنعته لأنني بطبيعتي مصلحة. في أعلى الوثيقة كتبت: ما لا يعرفونه على وشك أن ينقذني. ليلة السبت جهزت ما سميته سر المحاسبة. اشتريت مجلدا بسيطا من متجر الأدوات المكتبية، طبعت كشوفات الحساب وعلمت التحويلات. التقطت صورا لمحادثات قديمة كانت تمر علي كأنها لا شيء. سأعيدها الأسبوع القادم.
أعدك شهر آخر فقط يا ليلى. أنت جيدة في هذه الأمور المالية. هل تساعدين؟ قرأت كل سطر كلفافة خيانات صغيرة. كتب الغلاف بوضوح. هذا ما فعلته لأجلكم، وهذا ما لن أفعله بعد الآن. يوم الأحد تحركت. كان العمل دقيقا، جراحيا، وغير كاس. ألغيت تفويض الدفع التلقائي للرهن عبر بوابة البنك الآمنة. دخلت موقع شركة الكهرباء وحذفت وسيلة الدفع المحفوظة. ذهبت إلى مركز خدمة شركة الاتصالات ونقلت الخط العائلي إلى خطوط مدفوعة مسبقا، ثم أرسلت لكل واحد رقمها الجديد. غيرت إعدادات الملء التلقائي في حساب السوبر ماركت الإلكتروني. تركت في المجلد تعليمات مرتبة لكيفية إعداد الدفع التلقائي وإدارة الفواتير، لأنني لم أرد معاقبتهم بالفوضى. اكتفيت بإزالة نفسي كحل لم يطلب. حين نشر مروان قصة إنستغرام ذلك العصر صورة طاولة مليئة ببقايا الطعام مع تعليق: الولاء العائلي الحقيقي ليس عن المال، قمت بكتمه. دعت عليه المفارقة كما تضيع غالبا حين تكون الحفلة قائمة والفاتورة مدفوعة من شخص آخر. بحلول الأربعاء تفتحت نوبة هلع لطيفة. ارتدت دفعة الرهن. اتصلت أمي بصوت سمعته في كثير من مكالمات الليل، حافة قلق رفيع تقطع الكلام. البنك يتصل بشأن غرامات التأخير. قالت: جلست على طاولة مطبخي، المجلد مفتوح، ولاحظت أن نبضي قد استقر. كان في همهمة الثلاجة وورق المعاملات المرتبة وضوح. حزمة المجلد وذهبت إليهم. كانت غرفة الجلوس تفوح منها رائحة قهوة قديمة ومعطر ياسمين. جلسوا على الديوان وجرائد مطوية على أفخاذهم، والتلفاز يعمل بصوت منخفض. وضعت المجلد بينهم كدليل في محاكمة لم يعلموا باستدعائها. هذا يبقى خاصة، قلت، لأن في حماية أنفسنا من نميمة الجيران وشفقة الأقارب المبالغ فيها كرامة. فتح أبي الصفحة الأولى. لم يفهم في البداية، ثم تغير وجهه كما يتغير لون التمر في الشتاء. كنا نظن أن مروان يساعد، قال بصوت صغير. صحبة الغلاف البلاستيكي نحوه. رسائل، لقطات، شاشة، تظليل أصفر يظهر الانتقال من سأعيدها إلى الصمت. جدول تحويلات لشركات الرهن والكهرباء والمياه، وتحويل متكرر بعنوان إيجار مروان. ارتجفت يدا أمي قليلا وهي تقلب الصفحات. كانت إهانة مشتركة، لكنها أيضا لحظة الحقيقة. لم ندرك كم هو كثير، همست أمي. نحن كانت جهلا توريا. فضلت الخيال المريح بأن أحدا يرعاهم على وضوح الحقيقة الحاد. وقف مروان عند الباب كأنه عاد من مكان آخر. توقف حين رأى المجلد. ستفعلين هذا حقا؟ سأل، كأن هدي كان أنفالا حفاظا على الذات. سمها خيانة إن شئت، قلت. أنا أسميها حدة. أوضحت موقفي بطرق لا تترك مجالا لسوء الفهم. لم أطالب باسترداد المال. لم أعد أفوض دفعاتهم عبر حساباتي. كانت في المجلد أوراق إرشاد لإعداد الخصم المباشر وإدارة الميزانية، وقائمة بسيطة بموارد للنصح المالي ومراكز مجتمعية تقدم المساعدة. كان بإمكاني مطالبتهم بالسداد، لكنني لم أرد تحويل حاجتهم إلى نزاع قانوني. أردتهم أن يقفوا على أقدامهم. الصمت بعد إعلاني كان ثقيلا في البداية، ثم صار قابلا للتنفس. لأول مرة منذ 3 سنوات شعرت بالخفة بدل الاستنزاف. الخروج من البيت ذلك اليوم كان كالدخول إلى حياة أخرى، لا يقاس فيها قدري باستعدادي للاستغلال. لم يتغير كل شيء بين ليلة وضحاها. امتلأت مجموعة العائلة بدعوات دفاعية وغضب متكلف. كيف تفعلين هذا؟ كتب أحد الأقارب الذي لم يفكر يوما أن رهن أمان شخص آخر قد يكون قسوة. أرسل مروان رمز عين متدحرجة وصمت. أرسلت أمي وصفة تاج بعد يومين كأن أحدا لم يترك في البرد. كانت هناك عواقب.
كونك صراف العائلة يمنحك نفوذا صامتا وصحبه ياريهم كرهوا ذلك التاري وكانت هناك هدايا أيضا هامش في حسابي البنكي يعني أنني أستطيع زيارة أختي في الأقاليم دون اختلاق عشرات الأعذار عن المال. شعور صغير بالفخر لا يحتاج موافقة من استهانوا بأوجاع الحقيقة. يتحدث الناس عن السخاء المتوحش كأنه فضيلة. يمدحون من يعطي ويعطي حتى لا يبقى شيء ثم يحتفلون به كقديس. لكن السخاء بلا حدود ليس نبلا. إنه دفتر تصرف فيه قيمة ذاتك بأقساط غير مرئية. الحدود لا تلغي الرحمة، إنها تنظمها. بعد المجلد كانت هناك مشاهد عملية صغيرة مهمة. جلست مع أبي وأريته كيف يسجل الدخول إلى البنك من هاتفه. احتاج الأمر محادثة صبورة وثلاث صفحات من التعليمات بخط اليد. ارتجفت يداه فوق الشاشة أولا ثم بدأ يفهم كيف يتحقق من الرصيد وكيف ينشئ أمر دائما. قالت أمي لاحقا بعنادها وفخرها إنها شعرت كفتات تتعلم الحياة من جديد مرتبكة لكنها تتعلم. أما مروان فهز كتفيه أولا ثم طلب مساعدتي في إعداد ملف لعمل حر وساعدته بهدوء. حدي لم يكن رغبة في أن يتألموا، كان رغبة في أن يستطيعوا. كان العمل ملاذاً ومرات. قالت لي مرشدتي في الشركة غريس مرة: الحدود ليست جدرانا يا ليلى، إنها حب له عمود فقري. فكرت في تلك الجملة كثيرا وأنا أغير التفويضات وأعيد توزيع الدفعات التلقائية. على مكتبي مع شاشة الحاسوب مضيئة وقهواتي تبرد استقر صدق العبارة في داخلي: الحدود ليست نفيا، إنها بنية تبقيني صالحة لنفسي. بعد شهر بدأت مجموعة العائلة تتغير ببطء. سأل أحدهم عن كيفية التحويل إلى الخطوط المدفوعة مسبقاً. سأل قريب آخر عن فتح حساب ادخار لأول مرة. كان عليهم أن يسألوا لأول مرة منذ سنوات واجهوا أعمالاً مالية صغيرة يومية. تذمروا، قاوموا، اتصلوا، ثم اتبعوا التعليمات في المجلد. لم ألق محاضرة، قدمت دليل استخدام. وكانت هناك لحظات حنان حقيقية أيضاً. اتصل أبي من السيارة ذات ليلة بعد أسابيع من المجلد. ليلى، قال بصوت مثقل: دفعت فاتورة اليوم دون أن أطلب منك. كان شعوراً غريباً وجيداً. سمعت الفخر في جملته وجعل ساعات التوثيق الهادئة تستحق العناء. عبرنا كلاهما عتبة إلى علاقة جديدة لم أعد فيها مجرد من يصلح كل شيء، بل ابنة تقف بثبات وتعود للشاي. لم يقدر الجميع التغيير. كانت هناك أيام تتوهج فيها الضغائن القديمة كجروح تحتاج تنظيفا. كانت أمي تعلق تعليقا عن الاستقلال ثم ترسل بعد لحظة تسجيلا صوتيا وهي تضحك على مسلسل سخيف. تعلمت قبول تناقضاتهم دون أن أسمح لها بتعريف بوصلة أخلاقي. الناس فوضويون، العائلات أكثر. يمكنك أن تكون مجروحا ومتعلقا في آن واحد. بعد أشهر في تجمع عائلي صغير بدا كتجربة. جلست قبالة مروان ولاحظت شيئا مختلفا في وضعه. لم يعد ذلك الرجل المتباهي الذي يطلب سلف الإيجار ويسخر من حرصي. بدأ يأخذ أعمالا حرة صغيرة، يعود مساء بمسودات وفواتير. لم يكن حديثنا تلك الليلة سهلا، لكنه لم يكن هربا. بقي لديه شيء من الاستحقاق، لكن ظهرت ليونة لم أرها من قبل، ربما تواضع تفرضه أعمال الدفع الذاتي الصغيرة المتواصلة. بقي المجلد على رف كتبي طويلا بعد ذلك اليوم الأول. أحيانا كنت أنزله وأقرأ أجزاء لا بدافع الحقد، بل كتذكير بالمعمار الذي فككته وبالجديد الذي ساعدته على وضعي. هناك متعة خاصة في مشاهدة الناس يتعلمون فعل ما كانوا يتوقعون من غيرهم أن يفعله دائما. بعد عام جاء العيد من جديد. أرسل أحدهم ربما أبي
أو قريب تعلم إعداد خطط الدفع دعوة. هذه المرة كان اسمي في القائمة. ذهبت. كانت الطاولة مزدحمة والصواني ممتلئة. كانت هناك لحظة دخلت فيها الغرفة ونادى أحدهم اسمي، وكان الصوت اعترافا بشخص كامل، لا صدى فاتورة غير مدفوعة. كان الحديث تلك الليلة أهدى وألطف. لم يسخر أحد من سيارتي. سألني أحدهم عن عملي وأخبرتهم بجمل صغيرة فخورة عن موازنة الدفاتر وتعليم الناس كيف يفعلون الأمر ذاته. ما زلت أساعد عائلتي أحيانا، لست حجرا. أعطي حين يكون منطقيا وحين يطلب باحترام، لكنني لم أعد أعطي بطريقة تمحوني. هذا هو الفرق الجوهري. الحدود تجعل السخاء قابلا للاستمرار. تسمح للمرء أن يكون كريما دون أن يستهلك. يسألني الناس إن كنت ندمت على التصدع الذي سببته، والإجابة معقدة. أندم لأن الوضع أجبرني على صدام مع من أحب. أندم على الكلمات القاسية وليالي البكاء في الوسادة حين كان ضحكهم سكاكين. لكنني لا أندم على رسم الخط. هناك أشكال من الحب هادئة وجذرية ومتجذرة في حفظ الذات. قول لا لما يستنزفك قد يكون أحيانا أحن ما تفعله لمن تحب، لأنه يرفض أن ينتفع من محوك لذاتك. حين أحكي هذه القصة لا أطلب تصفيقا، أحكيها لأن ربما شخصا آخر يجلس الآن ويده ترتجف قليلا فوق حساباته، يهيك شبكة أمان لناس لن يرفعوا إصبعا ليتعلموا التسلك وحدهم. ربما أنت من يبكي أدواء الآخرين مضاءة ويتساءل في صمت ما بعد ذلك ما الذي تبقى لك. الحدود ليست نهاية العناية، إنها بداية عناية مستدامة. في مساء متأخر بعد العيد الغروب ينساب في المدينة والمعازن مسكوبة بالضوء جاءت أمي إلى شقتي. أحضرت طبق بقلاوة صغيرا وارتجفت يداها قليلا وهي تقدمه. جلسنا قرب نافذتي وبدأت تتحدث بجمل قصيرة عن خوفها حين اتصل البنك، وعن خجلها لترك الأمور تتراكم طويلا، وعن فخرها بأبي حين أنشأ تحويله البنكي دون مساعدتي. لم يمحو شيء من ذلك ألم الإقصاء في أول عيد، لم يمحو شهور البرود، لكن صوتها حمل اعترافا ناعما متواضعا. نسيت كيف أطبخ، قالت، نصف مزاح ونصف حقيقة. علمتني كيف أسجل الدخول. ضحكنا. كان ذلك إنسانيا صغيرا تعلم إدارة حياتك بعد سنوات من تفويضها لمن تحب. فتح الضحك مساحة للمصالحة. ليست مصالحة كاملة، بعض الأشياء حادة جدا لتلف بسرعة، لكن اليوم خيط بإمكانات جديدة. مرت 3 سنوات منذ المجلد، ما زالت هناك أوقات أساعد فيها حين تأتي حالة طوارئ حقيقية ويمنع تحويل واحد عائلة من الخراب. أفعل ذلك لأنني أستطيع، ولأن الحب أحيانا يبدو كتدخل، لكن تلك التحويلات الآن متعمدة، محسوبة، مدرجة في الميزانية، ومقدمة بوضوح، ليست افتراضية. إن كنت يوما صراف العائلة، إن كنت الشخص الذي يتحمل مسؤولية إخفاقات الجميع على حساب أحلامه الهادئة، فاعلم أن التوقف مسموح. الحفاظ على كرامتك مسموح. لا تدين للعالم بمحوزاتك. أقوى كلمة في العربية وفي أي لغة قد تكون أحيانا لا. كلمة صغيرة ذات أثر بعيد. قول لا ليس قسوة، إنه فعل حفظ. إنه قول لن أذيب نفسي لراحة الآخرين. فإن كنت تستمع، وإن كان إبهامك يتردد فوق تطبيق البنك وقلبك ينقبض عند فكرة تحويل آخر، تذكر كيف يشعر الهواء بعد أن تعيد الغطاء إلى كوبك الخاص. قد تسخر منك، قد تسمع أنانيا، قد تستبعد من مائدة أو 2، لكنك ستكون حاضرا لنفسك. سيكون لديك متسع للتنفس، وستعلم ببطء من تحب كيف يفعلون ما كنت تفعل لهم يوما. هذه قصتي. أنا ليلى حسن. تعلمت أن الحب ذا العمود الفقري هو الذي يدوم. إن جعلتك هذه القصة غير مرتاح،
فلا بأس النمو غالبا يفعل ذلك وإن جعلك تشعر بأنك مريء فأنت لست وحدك إن كنت يوما من يدفع الفواتير بسمت بينما يهان علنا إن قيل لك العائلة أولا فقط حين يحتاج إلى مالك إن وصفت بالأنانية لأنك أخيرا حميد سلامك فهذه القصة لك اكتب تعليقا وشارك تجربتك شخص ما يقرأ الآن يحتاج أن يعرف أنه ليس مجنونا ولا جاهدا ولا قاسي القلب لاختياره نفسه أعجب بهذه القصة إن كنت تؤمن أن الاحترام يجب أن يأتي قبل الدعم المالي اشترك إن أردت المزيد من القصص الحقيقية عن الحدود والعواقب واختيار الذات دون ذنب وتذكر هذا قول لا يجعلك ابنة سيئة ولا أخت سيئة ولا فردا سيئة في العائلة إنه يجعلك شخصا قرر أخيرا أن ينجو لأن الحدود ليست قسوة إنها احترام للذات بشجاعة